جزاكم الله خيرا. لكن كانت قريتي روكوار رايرو الديبنو حركة عمر خينيمو قد بسنة الأبنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وسمع الله لمن حمده والديبان وهم الوسيم سليم مفتوني مفاد سيمين ووزان شفتمو كانت مالك يا الباني رتبت جابكين الباني رتبت مع عمقه في العلم إنه ما زال إني خيسك بدي كذا وجين الباني كنت بكيد بقرتبت إني قديم سنة تعال جابت إني خيسك بهذا وجين الباني بكيد بقرتبت يعني أطلع دوني ودي سمعت قيام خيسك تيحتا إيسا إيجادله بس قيام مو نسيتي قيام خيسك تركا أكاسيتي إيجادله بس قيام كذا هذا الوقت يعني نفهم كلام كتير جزاكم الله خيرا. لا في إنجاز قريتي بقيان مذهبنا في جامعة والله الباني بقيان مذهب في جامعة وفوق كل ذي علم عليم نمر كسر ربنا كسر كنا بقيان لأنه كان حنفيا كما كنت نبيا كان ابن حنفي إني حنفي أكيد تريدني داوود هذا ثاني هذا واني شان جزاكم الله خيرا. والله قافا كرجو مذهب نسي ملي مذهب كل جزاكم الله خيرا. لا في إنجاز قريتي نمني رو صلاة صلاتي جوابا بدارات جناج جغمناتي ستن لا صلاة أكمي صلاة ساسو من كن جرائي